في يوم من الايام خالد صحى من النوم متاخر، وعشان يلحق ميعاد الشغل خد جرعه الانسولين اللي قبل الفطار ونزل جري من غير ما يكمل اكل. وبعد ما وصل الشغل وبدا يشتغل بدا يحس انه مش مركز، بعدها بدا يحس انه دايخ وضربات قلبه بتزيد، ايده بترتعش وعرقان. خالد حصل له انخفاض في مستوى السكر في الدم. طب امتى بيحصل هبوط السكر، وايه اسبابه ومضاعفاته، وازاي نعالجه ونمنع تكراره؟ ده اللي هنتعلمه في حلقه النهارده. معاكم احمد حامد في حلقه جديده على ميديكاتون. خالد معرض انه يجيله هبوط في السكر زيه زي كتير من مرضى السكري اللي بياخدوا اقراص محفزه لافراز الانسولين او اللي بياخدوا حقن الانسولين. وهبوط السكر ده بيحصل في عده حالات: لو خد جرعه الانسولين وما اكلش او ما كملش اكله زي ما خالد عمل النهارده كده، او لو خد جرعه الانسولين سريع المفعول اللي بيشتغل خلال ربع ساعه والاكل اتاخر عليه اكتر من ربع ساعه، او لو لعب رياضه زي كره القدم او الجري او السباحه من غير ما يتاكد ان مستوى السكر قبل التمرين كان فوق 90، او من غير ما ياخد كربوهيدرات قبل او اثناء او بعد ممارسه الرياضه. لان اثناء الرياضه خصوصا الايروبيك اكسرسايز زي الجري والسباحه عضلات الجسم بتبقى محتاجه سكر اكتر عشان تنتج طاقه اكتر للتمرين، وبتاخد السكر ده من مصدرين: المصدر الاول من تكسير ماده الجلايكوجين المتخزنه في العضلات، وبعد ما العضله بتخلص الجلايكوجين تبدا تسحب سكر من المصدر الثاني وهو السكر الموجود في الدم، فده يبدا يقلل السكر. كمان بعد التمرين بتستمر العضلات في سحب السكر من الدم ولكن بمعدلات اقل، وده عشان تملى مخازن الجلايكوجين اللي استاذ خالد فضها في ماتش الكوره وخسر زي كل مره. هارد لك يا عم خالد، بس خلي بالك انك معرض لانخفاض السكر اثناء او بعد ممارسه الرياضه، مش اثناء ممارسه الرياضه بس. اما اعراض هبوط السكر بتبدا تظهر لما بيوصل مستوى السكر في الدم لاقل من 70 مللي جرام لكل ديسيليتر، وده بينشط الجهاز العصبي السمبثاوي اللي بيعلن حاله الطوارئ في الجسم، ويزود هرمون الادرينالين اللي بدوره بيزود ضربات القلب ويزود العرق ويسبب رعشه في الاطراف. لكن مش دي بس الاعراض اللي ممكن تظهر على خالد اثناء انخفاض السكر، ممكن تظهر عليه اعراض جسديه تانية زي صداع، دوخه، شعور زايد بالجوع، احساس بالارهاق او الضعف. كمان ممكن يبقى فيه اعراض بصريه زي الزغلله او ضبابيه الرؤيه، او انه يبقى شايف الحاجه اللي قدامه كانها اتنين. كمان ممكن يبقى فيه اعراض نفسيه او عصبيه، ودي زي ضعف التركيز، فمثلا لو بيراجع حسابات او بيذاكر يلاقي نفسه بيعمل اخطاء وبيعيد ويزيد في نفس المهمه اللي بيعملها. لو سايق عربيه يلاقي نفسه بينسى يغير سرعه العربيه، او ماشي بطيء عن العادي، او بيفوت الملف اللي المفروض يدخل منه، او بيكسر الاشاره بدون قصد. ده طبعا بالاضافه لاعراض نفسيه تانية زي التوتر وسرعه الغضب او الشعور بعدم الراحه. كمان في بعض الاعراض ممكن المحيطين بالمصاب يلاحظوها عليه، زي انهم يحسوا ان وشه بهتان، عرقان بزياده، بيتلخبط في الكلام، الحاجات بتقع من ايده، او مش عارف يتحكم في عضلاته. طيب في حاله انك شفت حد عنده هبوط في السكر سواء عشان شفت الاعراض دي او قست له السكر وكان اقل من 70، تتصرف ازاي؟ ببساطه انت قدامك احتمالين. الاحتمال الاول ان المريض يكون غايب عن الوعي، وهنا ممنوع منعا باتا انك تحاول تشربه او تاكله، لان في حاله فقدان الوعي المريض مش هيعرف يبلع، وممكن الميه اللي تشربها له بدل ما تنزل في المريء تنزل في الرئه وتسبب له التهاب رئوي او اللي بنسميه اسبيريشن نمونيا. وهنا التصرف الامثل ان ياخد حقنه جلوكاجون، وده هرمون مضاد للانسولين بيرفع السكر، وده بيكون على شكل بودره تركيزها 1 مللي جرام بتتحل في 1 سم من السائل. لو طفل اقل من 25 كيلو بياخد نص امبول الجلوكاجون، لو طفل اكتر من 25 كيلو او شخص كبير بياخد الامبول كله. لكن ساعات الحقنه دي بتكون مش متوفره، والبديل انك تحط له نقط عسل او مربى حوالين اللثه او تحت اللسان، وتخلي بالك كويس جدا عشان ما يشرقش لحد ما تنقله المستشفى او تطلب الاسعاف. وبكرر تاني عشان ما ننساش، ممنوع منعا باتا انك تدي للمريض ميه بسكر لو كان فاقد الوعي عشان ما يحصلوش التهاب رئوي. اما الاحتمال التاني ان المريض يكون واعي وقادر يبلع، هنا هتديله سكر بكميه محدوده. كميه السكر اللي هتديها بتختلف في الكبار عن الاطفال. لو مريض كبير هيبقى محتاج 15 جرام كربوهيدرات سريعه الامتصاص، يعني كوبايه ميه بسكر فيها حوالي 3 معالق سكر صغيرين، او 4 قطع بونبوني او حلاوه. لو المريض طفل صغير كميه السكر اللي هتدوبها في الميه هتكون اقل. لو طفل عمره اقل من سنه هياخد 6 جرام سكر، اما لو طفل عمره من سنه ل3 سنين هياخد 8 جرام سكر، ولو طفل سنه اكتر من 3 سنين هياخد 10 جرام سكر. وللتسهيل عشان نكون واقعيين ممكن نحسبها بالمعلقه كده، ان لو طفل اقل من 6 سنين اديله معلقه صغيره، لو من 6 ل 10 سنين يبقى معلقتين سكر، ولو فوق 10 سنين يبقى هتديله 3 معالق سكر. بعد ما تديه بقى الميه بسكر هتستنى حوالي 15 دقيقه وتقيس السكر تاني. لو لقيت نسبه السكر اقل من 70 هتعيد الخطوات اللي فاتت تاني وتستنى كمان ربع ساعه وتعيد القياس. اما لو نسبه السكر كانت فوق 70 هننتقل للخطوه الثالثه، وهي انك تديه نشويات معقده بمعدل من 15 ل 20 جرام، ودي زي سندوتش مثلا او ثمره فاكهه او معلقتين 3 رز او مكرونه. دور النشويات المعقده انها تمنع حدوث هبوط السكر مره تانية. وفي المره الجايه تبقى تخلي بالك يا عم خالد ما تاخدش الانسولين او الاقراص المحفزه لافراز الانسولين
الانسولين من غير ما تاكل بعدها. وما تنساش لو هتلعب رياضه تقلل جرعه الانسولين بعد استشاره الطبيب المعالج عشان يقولك هتقلل قد ايه، وتاخد نشويات قبل او اثناء وبعد ممارسه الرياضه عشان بتبقى معرض لهبوط السكر اثناء وبعد اللعب. الخطوات اللي فاتت دي رغم انها بسيطه لكن لو نفذتها صح ممكن تحمي المريض من مضاعفات خطيره زي التشنجات او ضرر مراكز المخ او الوفاه لا قدر الله. وفي النهايه شير الحلقه دي في كل مكان، يمكن حد يشوفها ويتعلم ازاي ينقذ مريض مصاب بهبوط في السكر بطريقه صحيحه. ولحد ما نتقابل في حلقات جديده، دمتم بصحه وخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.